السلام عليكم يا حلوين. okay شباب الحلوين، ان شاء الله مقطعنا اليوم راح نلعب حرب البيض. كالعادة يا شباب حرب البيض شوي مختلفة، لان راح نلعب حرب البيض من شعار قناتنا او شعار قناة امير اسلام مثل ما تشوفون. بس هالمرة يا شباب هاي وينك؟ هاي وينك يا ورع؟ حرب البيض راح نلعب مع شخص تعرفونه كلكم اعتقد، ITLG. هلا والله منور. اهلا اهلا والله منورك حبيبي. اهلا وسهلا. يلا مستعد نجلدهم اليوم؟ نجلدهم جلد هسه، نفتر عليهم واحد واحد، جلد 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 جلد. okay أكيد. يلا let's go. يلا هسه خلينا شباب نرتب لنا وضعنا ونرجع لكم. okay يلا تبني انت لو ابني اني؟ والله خايف اوقع اني بال fast bridge حقنا. يلا يلا مو مشكلة، تريد ابني عادي انا اقدر ابني. عندك بلوكات؟ والله بلوكات يعني احسن اعتقد. yep عندي. لا okay. اقول لك شنو رايك تجيب pickaxe بس؟ يلا يلا راح اجيب pickaxe، يلا جايك. okay pickaxe، اوه لا ب10 حبات ال pickaxe. okay pickaxe pickaxe على مسكين وقع والله منوب. يلا جايك جايك، رتبت لي وضعي. okay بس والله لو ما مسوي لي fast bridge جد جلدته وما اسوي وياك. okay قلت لك خليني ابني بس انت ما صدقتني. okay okay يلا مو مشكلة، راح اروح اشيل البيضة مالتهم. يلا مع اكسر اكسر. يلا تعال خنزير خنزير خنزير، تعال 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 يا ورع لا تشرد يا اخي. ليش ما ينضرب ذا؟ okay اني ملقلق لو خلاص. لا مو ملقلق، الحماية مالت ال spawn يا اخي. ايش قد يا اخي طولت هاي. okay يلا يلا تعال تعال نجلدها هذول. بس عندك food لو لا؟ golden apple. عندي بس 10. ها ليش مشتري لك جزر؟ المرة الجاية اشتري لك بس شو اسمه. جانا اهرب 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 اهرب. لا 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 اهرب اهرب اهرب. هذا عنده سيف مطور لا شنو؟ والله ما قاعد اشوف. للدرع. shit I'm dead I'm dead I'm dead. ما عندي شو اسمه. تعال روح روح. كفو. يلا تعالوا. والله كفو كفو كفو. ما عندي بلوكات. اشتري اشتري اشتري. اشتري food يا اخي. المشكلة غالي والله. golden apple بكم؟ ال golden apple ب5 حبات gold اعتقد. والله غالية. والله غالي هنا كل شيء. انصحك اشتري لحم يعني، لا تشتري لك جزر لان ما يهلث. اشتريت. اوه يلا ايش رايك نروح النص يعني، ما نعطيهم مجال حتى يجمعون diamond وزي كذا بعدين. يلا روح روح انا وراك روح. يلا يلا تعال هنا ال aqua طب للنص. خلي اجلده. تعال تعال افزعلي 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 يا فزع. اهرب اهرب. okay جلدته ذا. okay بس خليه ياكل لي شوي. طب علي ال pink هرب. okay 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 اجلد روح. ايش رايك نطب عليهم؟ يلا اصعد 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 اصعد. ابني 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 اصعد ابني اصعد. كفو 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 اصعد اصعد اصعد. okay كفو اصعد بعد بعد بعد. احسبه ما جاني. okay اصعد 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 مرة. okay ارقى فوق الشجرة يا ليل. okay راح اطب عليه. لا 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 طب لا طب. انا سويت ملجي اشيل البيضة. يلا مع السلامة بيضة. بس اني مدمج مرة نص قلب. لا اسطورة. ان شاء الله اقدر اكسر او اقدر اذبح. ذبحت الاول كفو وذبحت الثاني كفو اسطورتي. يعني هسه بقى بس ال team ال green. يلا يلا جلد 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 جلد. okay شفته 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 شفته. ده يجمع في diamond. تعال. لا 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 شفته شفته وياك انا وراك وراك. روح هناك هناك. يلا يلا تعال تعال نطب عليهم وانت يمي. okay حلو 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 حلو. yep yep وراك وراك روح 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 روح. okay هاي جزيرتنا هاي. اوه مغلفينها لازم. عادي عادي سهلة سهلة. كنت راح اوقع. oh my God. انتبه الطريق معوق. ها يلا روح والله طريقهم مرة ابو كلب. okay يلا اصعد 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 اصعد. okay روح. ايش رايك نطب؟ كفو الاول طار. يلا تعال تعال تعال. راح طب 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 طب. okay okay انا راح اشيل البيضة، راح استلم البيضة. شيل شيل شيل. شلت البيضة. ذبحته كفو كفو. ثاني خلاص GG. فزنا خلاص فزنا. اقول لك غطى الطريق غطى الطريق حتى ما يهربون. yep yep خلاص ما يهربون. هذا شوفه هذا شوفه وين جابن. شوفه شوفه. السلام عليكم. هلا والله. يلا موت. لا وقعني الورع والله محظوظ. GG بس والله GG يا اخي. والله game اسطوري. سنعود بعد قليل. عندنا قناة اي احمد هيرو مختصة في لعبة ماينكرافت، دوما يسوي سحوبات وفعاليات ودوما يسوي بثوث ويوزع حسابات ماينكرافت وكيبات ورتب في هاي بيكسل، راح يضبطكم على الاخير. طبعا الولد هو عنده هسه تقريبا بالضبط 9850 مشترك. هسه اللي اريده من يمكم انكم تنزلون تحت بالوصف، راح تلقون اول اشي راح تلقون رابط قناته، تدخلون عليها وتشتركون بقناته، خليه يوصل 10000 مشترك، وتروحون لاي مقطع من مقاطعه وتكتبوا له من طرف امير سلو. وخلاص شباب يلا خليكم على المقطع. okay شباب الحين بس دخلنا ال game الثاني، وان شاء الله يا شباب راح يكون game مرة اسطوري، مرة جلد ومرة حلو. بس ما ادري ليش رايح ال purple، اصلا ما في ولا شخص في ال purple، فخل نروح لل pink. همين ال pink ما في، يلا مو مشكله، خل نروح للنص نجمع لنا كم diamond ونشوف لنا اول جزيرة بنشوفها خلاص يعني نجلدها، عرفتوا كيف؟ okay عندنا منو هذا؟ انا رايح لل yellow. okay ال yellow TLG رايح، شيل البيضة TLG. كفو. شلته. كفو والله، اسطورتي اسطورتي. okay انا هسه شفت dark blue، خلاص dark blue انجلد. يا اخي وش ذا ال game، بالبيضات تطير انه واحدة ورا الثانيه. oh my god، هذا وين؟ هذا ذاك وين؟ هذاك وين ال blue؟ خلي اسوي له هي وينه؟ هي هي موت موت يا ولد موت، يلا مع السلامه، يلا bye bye GG. okay تعال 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 تعال، ها تسد علي الطريق، تعال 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 تعال. يلا خلاص عوفه، راح البيضة. هاي dark blue، خلاص dark blue اعتقد مات. يلا نروح لل yellow. هاي وين ال yellow؟ ال yellow موجود ترى، شلت بيضته بس ذبحنا عنده اغراض مطوره او اغراض خرافية يعني. يلا نروح لل yellow. طبعا شباب للاسف لعبنا هذا ال game solo، لان ما في الصراحة اقيام، يعني ما في مابات حق ال team، بس شو نسوي؟ هاي جزيرة ال yellow. يلا TLG ايش رايك نسوي تحالف يعني، بس يجي يعني نتحالف عليه شوي. يلا شوف بس نتحالف انا وياك بس نذبحه بعدين. اقول لك اجانا ال green، هذا انت ال green، nice. يا انا راح ادرم عليه. okay انتظرني من ابدي اني اشيط وخلاص نجلده ونخلص من يمه. لا تقول لي وقعت. ما حد شاف يا اخي، ما حد شاف، ما حد شاف. لا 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 لا، هذا شنو؟ قلت لك اغراضه خرافية يا اخي، ما ادري من وين جابها. لا لا ذا هاكر. دقيقة خليني اطقه ب report، دقيقة اسمها blue. اجاني يا اخي راح يجلدك. hack kill aura، kill aura يا اخي. خلاص وانا اقول سويت له report، خلاص شال بيضتك. لا شال والله، انا اقول شلون شو اسمه yep شلون ذبحني، ضربه غريب. okay خلاص سويت له report، خلاص راح مات راح. خلاص والله كفو قاعد الحق. والله الدعم حق كيبو كرافت كلش اسطوري، على السريع يبندوه. والله كفو. خل نروح لجزيرة ال red نخلص من يمها وخلاص، يعني يبقون بس team اني وال green. okay فاني ال green ايش السالفة؟ بس ابقى اني وال orange. okay يلا مع السلامة بيضة امير سلو، مع السلامة bye bye. شنو بيضة امير سلو؟ المهم ها شباب اتمنى تكتبوا لنا تحت بالتعليقات شنو نوعية البيضات اللي تريدون ننزلها جديدة، اكتبوا لنا في التعليقات. okay انطيك فكرة؟ yep شنو الفكرة؟ بيضة TLG. يا خلاص والله اسوي لك بيضة TLG، بس انت نزل عليها في قناتك يا ورع. ايش اسوي بيها انا بيضة TLG؟ okay هذا منو؟ امه مفول the iron. دقيقة شباب دقيقة خلينا نسوي له مقلب. يلا تعال يلا تعال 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 تعال. okay مع السلامة. ما ادري شلون مات شباب، بس والله شكلي لقلقت لو ما ادري ايش السالفة. اوه ال orange رايح البيض، ال orange ال orange. TLG تقدر تحمي لي بيضتي؟ تحمي بيضتك؟ yep لان شكل ال orange راح يجيني. لا يا ورع، شوف لا وين اغراضك؟ ليش ما عندك دروع يا ورع؟ شوف الحركة ذبحت لك رافائيل. ثواني كفو يلا مع السلامة. okay ذبحتني، nice غدرة. يا اخي والله game سريع شباب ذا. يلا مو مشكلة. okay شباب الحلو هنا وصلنا نهاية المقطع، اتمنى عجبكم هذا المقطع، اذا عجبكم المقطع صدمونا ب like، اشتراك بالقناة اذا مو مشتركين، واهم شيء يا شباب فعلوا جرس الاشعارات على مدينة نزلت مقطع شي بيقول لكم امير الورع نزل مقطع راح تشيك عليه. وشباب اتمنى تكتبوا لنا جواب التعليقات ايش تريدون ننزل مقاطع جديدة، انطونا افكار، وكالعادة يا شباب اكثر شخص او اكثر comment راح تجيب اكثر عدد لايكات ان شاء الله راح نسويه بالحلقة الجاية. وشباب شيء ثاني راح تلقون رابط قناة رافائيل و TLG جواب الوصف. وبس مع السلامة، bye bye TLG. مع السلامة مع السلامة.